La garçonnière، donc كتكون pièce وحده. خديت هذا، خديته من قريعه، خديت هادي من ايكيا حتى هادو، وهرست بهاد les tableaux هادو ودرت هاد ال papier. السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مده هذه ما شاركتش معكم شي فيديو، صراحة الله هذا راه شهرين باش مسجلاه، وكل نهار كنقول اليوم غدا دابا نصوب دابا نحطو، اليوم عاد كتاب. المهم هذه واحد ال garçonnière ديال صاحبتي كانت كارياها لواحد السيده، الساعة كرفستها لها ديال بصح صافي، وكلفتني انا باش نقادها ليها وداكشي، في حدود واحد ال budget اللي ما خصنيش نفوتو. حاولت نصلح اللي خاص يتصلح واختارت شي حاجات اللي قلت ممكن انهم يعجبوها، وصراحة كان تغيير. خليكم مع نهاية الفيديو. انا جيت دابا المرجان باش نشوف les prix ديال خاصة الثلاجة وال chauffe-eau و machine à laver. المهم نشوف شي حاجة تكون بثمن مناسب. المهم باش ما كانت تشوفوا معايا شنو اختاريت على حساب ال budget. حرت بين هذا وبين هذا، اش بان لكم شنو اللي غنختار؟ وهنايا دزت القريعه باش ناخذ الفراش اللي غادي نحتاج. انا عاد جيت من القريعه، جبت معايا الفراش، ايوا وعطتني واحد القطة. بقيت كنقلب على pharmacie باش نجلب، ساعة ما لقيتهاش عندهم. وهنا اليوم تقريبا الخامس كان الصباغ صافي كمل، مشيت لايكيا باش ناخذ واحد الطابله كنت شفتهم promotion صراحة زوينين، وهنا كنت كنمونطي فيها. المهم راه الفيديو كيشرح نفسه، وبقاو معايا الاخير باش تشوفوا النتيجة ديال التغييرات. عرفتي هاد ال papier شحال كيعطي التغيير بزاف بزاف بزاف، يعني غير الديكور تماما. كيعطي effet bois. هو صراحة كيديروه بالعود، ولكن اللي ما قادرش على الخشب حتى بال papier كيجي زوين. المهم كيبان التغيير. وهنايا راني راكبه مشيت ناخذ ليها ثلاجه، خديتها لها غير bonne occasion وصافي. ايوا هنايا كانت واحد لاله مولاتي راه كيبين لكم كلشي كي داير، ودرت الخل والصودا، نتيجة زوينة مع الماء سخون صافي. هنايا الكوزينة كيف ما كشفتوا قبل كي كانت. هنايا راه باقي ما كملش حيت كان خداهم باش كيصبغهم، عادي يكملهم في المونتاج. وهنا خديت له واحد ال plaque، عاد باقي هنا خصها يتنيطوايا مزيان. هنايا كان صافي الصباغ كمل وكل شيء، ولصقت ال papier وكملت. هنايا عاودت الارض، عاودت حتى هي بهداك البيكربونات والخل والصابون السائل صافي، والماء سخون رجعت كتشعل. ايوا انا راه ما متعوداش نهضر فحال هكا وكنمونطي، غير قبلوا عليا انا كنتعود. ايوا صافي انا غندير لكم دابا فيديو فيه ال tour على الدار كيفاش ولات، كي كنتي وكي وليتي. المهم كيف ما شفتوا الدار كيف ما كانت في الاول، يعني كانت مكرفصه وصباغه وداكشي كلشي حالته. المهم باقا مولاتها ما شافتهاش، انا تقريبا كملت. المهم دابا نتوما كيف ما كتشوفوا بدلت les couleurs ديال البلاكار. هذه خديتها باقي ما درتش ليها المخدة. المهم هذه راه garçonnière، donc كتكون pièce وحده. خديت هذا، خديته من القريعه، خديت هذه من ايكيا حتى هادو، وهرست بهاد les tableaux هادو ودرت هاد ال papier هذا هنا فين غتجي التلفزيون، وخديت ليها هادو. من مرجان، كان promotion صافي. ودرت هنايا هاد الملايات ديال ايكيا. المهم انا ندير لكم، نقلب الكاميرا ونوريكم كلشي. غندير يا هاد الطابلو يا هذا يا واحد المرايه. المهم نشوف اللي جات وها نتوما معايا. صافي غندير هادشي. صافي درت هادي نيت، عطات واحد ديكور زوين. المهم وهي النتيجة كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للالوان ديال الصباغه، درت الابيض باش يفتح الدار بما انها صغيره، وحيدت الباب باش يعطي l'espace بما انها غير pièce وحده، يعني فيها بيت نعاس وكوزينه، donc حيدت الباب باش يبان l'espace. هنا راني حفيانه، ما ديتش معايا الصنداله باش نشقى، وكل شيء دوزته بالحفا فاش كنت كنسيق. المهم ما علينا، هانتوما كيف ما كتشوفوا كيفاش بانوا الوان هادئين. لعبت على le gris وال beige، بين هاد اللون، هاد جوج الالوان باش لعبت صافي. وهاد ال tapis كنت خديتها من بيم. وما تنساوش ديروا like، وبالنسبة للناس الجداد مرحبا بكم معايا في القناه. ما تنساوش تشتركوا باش يطلع لكم كل جديد. بسلامه.